لك الطريقة هذه ديال تعاود نفس الحاجة ما عجبتنيش. كيقول لك يا اما كيقول لك مملة ولا كيقول لك ما عجبتنيش. اول حاجة الاعجاب، شنو هو عجبتني ولا ما عجبتنيش؟ واخا انا نعطيك تحفظ الكلمات وغادي ندير لك الدروس وغادي نبدا نشرح لك، عجباتك ياك؟ عجباتك، عطاتك شي نتيجه، غادي تهضر بها بالزربه. ما كنهضرش لك انا تهضر كلمة بكلمه وتبقى تتهجى، لا، تهضر بالزربه بحال الدارجة هكا. تقدر؟ ما غتقدرش. يعني ها هي عجباتك ولكن ما خداماش، ولكن هذه الطريقة ديال الاعادة خدامه كتعطي النتيجه، حيتاش اللاوعي ديالنا خاصك تعاود له نفس الحاجة بزاف. بحال مثلا كتسوق، كتبقى تسوق نفس الطوموبيل، كتعاود ديما ديما، كتعاود كتعاود، كدوز من داك الخوف، صافي حتى كتولي كتسوق اوتوماتيك. مع كتطلع في الطوموبيل كتلقى راسك وصلتي بلا ما تحس. So الا بغيتي توصل لهذا ال level هذا كتعاود نفس الحاجه. الا بغيتي تولي تسمع لاي حاجة وهذه غادي تاخذ واحد الوقت، حيت اللاوعي ديالك بحال بغيتي تقول كتعطيه كل مرة كتعطيه طوموبيل جديده، طوموبيل جديدة كل مره، يعني ياخذ وقت طويل باش عاد يعرف لك هو يسوق، ماشي بحال عطيتيه نفس الطوموبيل. وهادشي اللي كنديرو، بحال دابا ال conversation اللي عطيت لكم تعاودوا، اللي ما شافهاش يدخل ال page راه غادي يلقاها. بطبيعة الحال كنهضر على فيسبوك، نفس دير English بحال الدارجة غادي يطلع لك الشرح ولا ال conversation بدا تعاودها، وحاطه لكم حتى في يوتيوب، حيت في انستغرام ما كيخليكش انك تحط. But anyways guys, what I'm saying is من الاخر هو ما تهتمش واش الطريقة عجباتك ولا ما عجباتكش، ولكن تعطيك النتيجه، هذا هو اهم حاجه. انا كنعتمد على النتيجه، تولي تخرج لك ال English راسها، تولي قادر تفهمها بالزربه، هذا هو الهدف. يعني اللغه، تولي قادر تهضر باللغه، توصل الفكره. غلطتي ولا ما غلطتيش ما كيهمش، داكشي اللي كيهم هو توصل الفكره، حيت هذه اللغة ما مديوراش واش غدوز انت امتحان الا هضرتي بها صحيحه ولا غلطه غدوز شي امتحان، لا، غتهضر وصافي توصل الفكرة ديالك. يعني لا لا عجباتني لا ما عجباتني، راه خاصو يعجبك النتيجة ماشي تعجبك الطريقة براسها. Who cares about الطريقه؟ اللي كيهمني انا هو النتيجه، نوصل ليها دغيا، هذا هو اللي كيهمني. That's it guys.